أسعد الله مساءكم بكل خير. لسنين طويلة كان عندنا تبعية لكل شيء خواجة. وعندنا ناس كده في مصر ما تفهمش، عندهم انسحاق غريب، لا يؤمنون بأي شخص مصري ولا بأي حاجة مصرية إلا لما تاخد ختم الغرب. ماذا عن الآن؟ يعني أنا أشوف إن منتخبنا الوطني غير المعادلة. مش آن الأوان بقى إن إحنا ما نسفهش من بعض؟ ها؟ شفتوا مصطفى شوبير وهو بيتحدى ميسي؟ كل واحد أخ ليك مصري ماشي جنبك ممكن يبقى أعظم بكتير من واحد تاني أنت شايفه، شايفينه يعني زي أنصاف آلهة في الغرب، إن كان موديل ولا ممثل ولا عالم ولا دكتور ولا محارب ولا مقاتل ولا ضابط ولا محامي ولا أي شيء. لدينا في مجتمعنا المصري شخصيات عظيمة، ينقص فقط إن إحنا ما نسفهش من قدر بعض. مش آن الأوان بقى إن إحنا نشجع بعض ونرفع من بعض؟ هل يا ترى الماتش الأخراني في كأس العالم ده كسر حاجز إن إحنا دايما أقل ودايما لا نستطيع؟ فاجئنا كلنا بإن إحنا ما نختلفش أي حاجة عن أي حد موجود في العالم، بل ولو ركزنا وعملنا بجد وتصميم وإرادة ممكن نتفوق على أي حد. يعني المعنى ده وصل لكام حد؟ يا رب يكون وصل لكل الناس اللي بتشوفني واللي مش بتشوفني كمان. نحن نستحق التقدير، وجب علينا تقدير أنفسنا وتقدير بعضنا البعض. عودة الخواجة كانت عندنا على مدار التاريخ. الجيل الجديد المنفتح على الإنترنت مش زي الناس القديمة ولا حتى الأجيال الوسطى، عندهم ثقة في النفس واعتداد بالنفس. الجيل زد وألفا وجب علينا بقى الكبار إن هم يبتدوا أن نعطي المكانة للمصريين، وزي ما كده أعطت الفرصة لمدير فني مصري بعد تاريخ من المدير الفنيين الأجانب ودولارات اتدفعت ومش عارف إيه، ولم نصل إلا بابن البلد، ولم نصل إلا بالإيمان. الإيمان بالذات، الإيمان بالقدرة، الإيمان بالله قبل أي شيء. ما عبرناش في 6 أكتوبر إلا بالله أكبر، وما انتصرش فريقنا الوطني إلا بالله أكبر. إيماننا بربنا وإيماننا بنفسينا وإيماننا ببلدنا ووطننا وبولاد بلدنا ووطننا، ده اللي المفروض بقى نعمله في السنين اللي جاية، ونتخلص بقى من عقدة الخواجة اللي جابتنا ورا وخلت الآخر يحتقرنا، لأن إحنا للأسف ما بنحترمش بعضينا وما بنحترمش نفسينا. هنيئا لنا بالمجد الجديد، ويا رب تكون عقدة الخواجة اتكسرت. تحياتي ليكم، تصبحوا على خير.